السلام عليكم الاصدقاء ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غنديروا تحليل مباراة المنتخب الوطني ضد المنتخب ديال الار دي سي اللي انتهت بالتعادل السلبي هدف مقابل هدف في كل شبكة. المهم الاخوان قبل ما ندخلوا في جميع التفاصيل ما تنساوناش بعض لايك كومونتير والاشتراك في القناة إن ما اشتركتوش باش ديما توصلوا بكل ما هو جديد على المنتخب الوطني المغربي. كما كتعرفوا الاخوان وليد الركراكي ما كيغيرش بزاف التشكيله ديالو، وصراحه التغيير الوحيد اللي كان في هذه المباراه هذه هي دخول سفيان بوفال مكان عبد الصمد الزلزولي اللي كان رسمي في المباراه الاولى ضد منتخب تنزانيا. المهم اخوتي وليد الركراكي لعب بالناش التكتيكي اللي هو 4-1 في الحالة الدفاعية اللي كتحول لحالة الهجومية ب 4-3-3 والزيادة العددية من الأطراف خصوصا أشرف حكيمي والصعود ديالو المتكرر اللي كيكون واللي كيساعد المنتخب الوطني في الحالة الهجومية. وبداية المقابلة بسيطرة مغربية بامتياز والضغط العالي على المنتخب ديال الار دي سي. كان يوسف النصيري قريب في التسجيل لولا الحارس الذي تصدى للكرة كانت خطيرة جدا برأسية يوسف النصيري، كان بإمكان أن يسجل لولا تصدي الحارس لتذهب الكرة. هذه الكرة مشات الركنية اللي نفذها اللاعب اللي هو سفيان بوفال، وكان أشرف حكيمي متمركز في هذه البلاصه هذه خارج مربع العمليات. بعد سونتراج اللاعب سفيان بوفال تحرك اشرف حكيمي الى بدون مراقبه لسجل لك الهدف الاول. والفينيش كان واعر، طريقه الاستقبال عند اشرف حكيمي كان طوب اللهم بارك ليسجل على اول اهداف المنتخب الوطني. وهاد الكرات هادو ختموا عليها غالبا ختموا عليها في التدريب واستمرار المنتخب الوطني المغربي في الضغط على المنتخب ديال الار دي سي. اما المنتخب ديال الكونغو الديمقراطيه في الدقيقه الاولى تقريبا حتى الدقيقه 30 كان كيدافع باغلب اللاعبين والاعتماد على المرتدات صراحه اللي كيلعبوا لينا على الظهر ديالنا خصوصا ديال الرومان سايس اللي كان ثقيل شويه. المهم الاخوان صراحه كنا مسيطرين على مجريات المباراه حتى الدقيقه 30 اللي قلبوا علينا وضغطوا علينا المنتخب ديال الار دي سي وحنا ترجعنا للوراء خصوصا مع ديك الرطوبه اللي واصله ل 75 76 ودرجة الحرارة اللي واصلة في سان بيدرو واصلة ل 35 درجة اللي شي حاجة اللي بزاف صعيبة تلعب فيها. ولكن ما غاديش ناخذوها كاعذار بالنسبة لينا بالنسبة للمنتخب الوطني المغربي، وخاص صعيب تلعب في دوك الاجواء اللي صراحة صعيبة بزاف تلعب فيها. بعد ذلك شفنا الضغط العالي علينا حنايا كمنتخب وطني المغربي من قبل المنتخب ديال الار دي سي وارتباك اللاعبين خصوصا سالم املاح اللي مشات ليه شحال من كرة صراحة وشحال من كرة عاوتاني هربت على حاكم زياش. والخطأ اللي كيدير اللاعب اللي هو صراحة اللي هو الرومان سايدار، وهذا الخطأ كارثي كان غيتمارك علينا واحد البيت الاخوان كما كتشوفوا في الصورة هذه. كان غيتمارك علينا هاد البيت هذه لولا الحظ اللي عندنا والناف اكرد اللي كان كوفرا على اللاعب ديال الكونغو الديمقراطيه. وايضا المنتخب ديال الار دي سي ركز لينا على الجهه اليمنى اللي هي القوه، نقطه القوه اللي عندنا حنايا كمغاربه. وداك الشيء علاش ما شفناش تلك المثلثات اللي كيديروا حكيمي والناحل عز الدين وحكيم زياش وحتى سفيان بوفال. صراحه المستوى ديالو كان مستوى متواضع صراحه في الماتش ديال اليوم. والتهور ديال سليم ملاح خصوصا في تلك ديك بيلانتي ديما سليم ملاح كيدير هذه فاش كيطلع مع اللاعب الكره كيهز يدو. داكشي على شنو تسبب لينا في ضربة الجزاء اللي كانت اليوم ضد المنتخب ديال الكونغو اللي صراحة الله جاب الله ضربات في البوطو وخرجت كما كيقول وليد الركراكي كضرب في البوطو
وتخرج. اما يوسف النصيري حتى هو اللي صراحه ما كيستغلش الفرص اللي كيجيو في المباراه، ماشي فرصه، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، وكيضيع لا في هذه المباراه هذه لا في المباراه اللي كانت قبل ضد المنتخب ديال تنزانيا. جيو دابا في واحد اللقطه اللي ديال يوسف النصيري اللي ضرب ليه حكيم زياش الدفاع ديال المنتخب ديال الار دي سي كامل. لابيل دوبال صراحه ديال يوسف النصيري كانت مزيانه كما كتشوفوا الاخوان، ولكن صراحه الاستلام والكونترول ديال يوسف النصيري ما كانش مزيان، كان سيء شيئا ما، اللي هربت عليه الكره تضيع الكره. وايضا هاد الكره هذه اللي جاتو بالراسيه ديالو اللي ما كانش مركز على هذه الكره، لو كان مركز يوسف النصيري على هذه الكره مزيان يكون دار ليها بحال ديك الكره اللي تصدى ليها الحارس ديال الكونغو الديمقراطي، ويمكن كاع تماركي داك الهدف اللي تمارك علينا. نقول لكم السبب اللي علاش تمارك علينا هذا الهدف هذا. كما كتشاهدوا دابا المنتخب ديال الار سي هي اللي عندها الكره دابا. المهم دابا محمد الشيبي شنو كيدير لك المنتخب ديال الار سي؟ كيسحبوا لك اللاعب وكيلعبوا لك على الظهر ديالك، وحنايا كنديروا ماركاج للمنطقه وليس ماركاج لرجل. المهم ما كنديروش واحد كل واحد كيطاكي واحد صراحه. المهم شوف اللاعب سحب لك اللاعب محمد الشيبي ومشى لي على الظهر ديالو، وصفته اللاعب الكره على الظهر ديال محمد الشيبي، ومشى لي اللاعب وباسا اللاعب اللي جاء من الخلف وباكا البيت اللي تماركت علينا، والسبب اللي هو محمد الشيبي. حنا كنديروا ماركاج للمنطقه وليس ماركاج لي. وصافي اخوتي هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. ما تنساوناش بالدعم ديالكم، لي لايك ديالكم، وعطينا الاراء ديالكم في التعاليق صراحه. عطينا الاراء ديالكم في التحليل اللي درت لهذه المباراه، خصوصا لهذه المباراه. وايضا الاخوان واحد الحاجه اللي مهمه اللي هي مهم مزيانه لينا صراحه، يكون عندنا اخطاء، نعرفوا الاخطاء ديالنا والعيوب ديالنا بحال هذه المباراه هذه قبل ما نوصلوا للادوار الاقصائيه اللي غيكون الاقصاء المباشر. ومبغيناش في الادوار الاقصائيه نطيحوا في هذا الاغلاط وفي هذا الشيء اللي الاغلاط اللي درنا دابا في هذه المباراه هذه. وصافي اخوتي نقول لكم وصلنا للختام. التحدي ديالنا ما نسيتوش نوصلوا على 100 لايك في هذا الفيديو باذن الله، قادرين عليها وما صعيبات باذن الله. ومع السلامه الاخوان، حتى الفيديو الجاي باذن الله.